هر مای قومی کرد زمان ناشکی و دانای تو به زمان ناشکی و دانای تو به زمان کس نده کردن برن کس نده کردن برن کرد جنده بن جنده برد ناکبی آلا کردن جنده برد ناکبی آلا کردن هم خوردن رنگ کورو شورشی سردکن کنادیان مدارشان سردکن کنادیان مدارشان کس نده کردن برن کس نده کردن برن کرد جنده بن جنده برد ناکبی آلا کردن جنده برد ناکبی آلا کردن هم خوردن مریوتی مثلبین دیمان و قادیمان هر اجتمان دیمان و قادیمان کرد و کردستان کس نده کردن برن کس نده کردن برن کرد جنده بن جنده برد ناکبی آلا کردن جنده برد ناکبی آلا کردن لاوی کرد را بوی سرفی و شیران بابا خوی نشین بکن تاجی جیهان بابا خوی نشین بکن تاجی جیهان کس نده کردن برن کس نده کردن برن کرد جنده بن جنده برد ناکبی آلا کردن جنده برد ناکبی آلا کردن کردنون هر حاضر و آمادنه جان فدانه جان فدا هر جان فدا جان فدانه جان فدا هر جان فدا مساء الخير وأسعد الله أوقاتكم بكل خير وسعادة يا أحبائي الكرام مشاهدي قناتكم بيف تي في الرائدة، وأهلا بكم بهذا اللقاء الخاص حول سوريا بين أزمتها المأساوية وتكاثر المعارضات. وسأصارحكم بكل شفافية وجرأة في هذه الليلة يا أيها المشاهدون الأعزاء بأني حقا احترت جدا، أو بالأصح وصلت لحالة العجز الفكري والذهني الشبه كلي للبحث عن وصف دقيق للوضع أو الحالة السورية العامة وخاصة الراهنة، بحيث أينما اتجهت بالنقاش سياسيا واقتصاديا واجتماعيا وعسكريا وتعليميا لم ولن نجد أو تجد سوى تفشي كافة أنواع الفساد والفوضى الهدامة بالمختلفة الأشكال والأنواع. فهل هي صناعة ذاتية داخلية أم إقليمية ودولية كبرى بتدخلاتها الهلاكية لكل قيمنا الأخلاقية والوطنية والقومية، أو هي حصيلة تلك العوامل كلها؟ ذلك ما سنناقشه الليلة مع ضيفنا الكريم الدكتور توفيق حمدوش، وهو شخصية أكاديمية وسياسية كردية سورية معروفة من مدينة عفرين المحتلة تركيا، ومقيم في ألمانيا منذ عقود من الزمن، ممارسا فيها مهنته الطبية الأكاديمية وكذلك نشاطاته السياسية، وهو حاليا أمين عام لحزب الاتحاد الوطني الحر ورئيس المجلس السياسي السوري. أهلا وسهلا بك دكتور توفيق ونورتنا. تحياتي أستاذ سليمان، شكرا كثير لك ولجمهورك وللمستمعين والمشاهدين، وتحياتي إلى مجتمعنا السوري في كل مكان. شكرا لكم إلى هذه المبادرة وإلى هذا اللقاء. بالمناسبة باسم المجلس السياسي السوري نقدم الرحمة على أرواح الشهداء السوريين وعميد الشهداء مشعل تمو والشهيد الصحفي أبو غنوم الذي استشهد في مدينة الباب، والرحمة على كافة الشهداء والمتضررين في سوريا. شكرا لكم وتحياتي لكم جميعا. تفضل بأسئلتكم. أشكرك دكتور، وباسمك وبكل اسم كل مشاهدي قناة بيف تي في لابد أن نشكر من
هو وراء الستار الأستاذ عبد الباقي الحسيني رئيس الاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد ومخرج هذه الحلقة، له منا جزيل الشكر. دكتور، أول شيء يعني هل توافقني على ما جاء في المقدمة؟ أنت استمعت للمقدمة. أنا موافق مع المقدمة وأكثر ما جاءت من المقدمة. يجب أن نكون في أسئلتنا وفي أجوبتنا شفافية ووضوح حتى نكسب الدعم الشعبي بعد 11 سنة من النضال السياسي وانهيار كافة المنظمات والائتلافات والتنظيمات، إلى أن أصبحت سوريا خراب لا يهتم بها أي شخص أو أي دولة، بعد أن كانت سوريا تتمتع بعطف عالمي. 133 دولة من أصدقاء الشعب السوري تبخروا وبقي الشعب السوري لوحده. لذلك علينا بناء هذه الثقة، ثقة الشعب وثقة كافة الأطياف السورية، من أجل بناء جسم جديد وأن نتقدم وإزالة هذا النظام المجرم في دمشق، لأن كافة الحلول لن تأتي بأي نتيجة إلا إذا كان الحل هو حلا جذريا وإنهاء هذا النظام الدكتاتوري في دمشق، بناء نظام ديمقراطي حر يتمتع السوريون بالعزة والكرامة. وسنكون في أجوبتي بكل صراحة وشفافية. تفضل دكتور، خلينا نكون واقعيين. يعني الثورة السورية سرعان ما تحولت لمأساة، لحالة كارثية مأساوية بكل معنى الكلمة. جعل المواطن السوري، الإنسان السوري، البشر السوري يفضل الموت بالبحار والمحيطات على الحياة الذليلة بالوطن. ألستم أنتم السياسيون والمثقفون أتباع الساسة، سواء كانوا عند النظام أو بالمعارضات، أنتم السبب لهذه الحالة؟ سؤال وجيه. المعارضة السورية لم تكن هناك معارضة سورية بشكل الذي نفهمه معارضة أي نظام. البيئة السياسية لم تكن بيئة موجودة في سوريا نتيجة الانقلابات وسيطرة حزب البعث على الحكم والقيادة والدولة في شخصيات معينة. لم تكن هناك تربية وطنية سورية سياسية، وإنما هي كانت تربية حزبية عنصرية، والشعب لم يفهم المعارضة. وحتى المعارضات لم تكن هناك، إن كانت معارضات وإنما كانت هذه المجموعات المعارضات في الجبهة الوطنية التي تمشي مع النظام. لهالسبب عندما كان الربيع العربي في الدول العربية ووصل إلى سوريا، إن هذه الحركة العفوية الشعبية اللي كانت تناضل من أجل حقوق بسيطة، النظام بكل قواه والدول التي تسانده حولت الثورة السورية من ثورة مدنية من أجل أهداف معينة بسيطة إصلاحات إلى عسكرة الثورة. وهذا هو. دكتور، أنت ذكرت ورد كلمة الربيع العربي، ولكن هناك الكثير من المحللين السياسيين والمراقبين والمواطنين العاديين يسمونها الخريف المأساوي كمان. ما في ربيع، يعني الكل رجع لعادته. يعني حسني مبارك راح، اجى السيسي، بن علي راح، الآن عم نشوف قيس سعيد كيف بيمارس الدكتاتورية وكيف يتفرد بالحكم، يعني وهلما جرى الوضع في ليبيا، في سوريا. يعني الآن خلينا نكون واقعيين، هناك الكثير يتمنى لو كان يعيش، لو عادت الحياة به لما قاموا بما يسمى بالثورات. يعني الوصف دقيق. أول الربيع إلى الخريف، ومن الخريف إلى الشتاء، لأن في بناء أي دولة مدنية في أي شعب كان نحتاج إلى بيئة سياسية وطنية وقيادة وطنية حكيمة. بانعدام البيئة السياسية والفهم واستعمال الحقوق المدنية الديمقراطية وانعدام القيادة الوطنية وسيطرة المنظمات المتشددة والتي تملك إمكانيات تنظيمية مالية كذا، تحول الربيع إلى الخريف وإلى الشتاء وإلى الجليد. لذلك نريد نحن في مبادرتنا هنا
باسم المجلس السياسي السوري، ونحن لم نكن لحد الآن من الساعة الأولى مع هذه التنظيمات وفي أي منصب سياسي في المعارضة السورية. في البداية كنا من الأوائل، وعندما شاهدنا لا مكان لنا ولا إمكانية التأثير على مسار المعارضة وتأثير الحل السياسي، قعدنا في بيوتنا. والآن بعد انهيار كل هذه المحاولات والتنظيمات، إن كانت من بداية الثورة أو ما بعدها أو التغييرات، الآن بدأت المرحلة المفصلية، وهذه المرحلة المفصلية تتعلق وبشروط أن تكون بناء قيادة وطنية حكيمة تتواصل بين الأطياف المتحاربة المتصارعة وبناء جسم جديد، وأن نقبل بعضنا البعض. وإن لم تكن هناك محاولات من أجل بناء الوحدة السورية وترميم البيت السوري، من المستحيل إقامة أي تغيير في سوريا. والدول التي تراقب الوضع في سوريا والدول التحالف وهي تنظر إلى الشعب السوري بأنه غير قادر على إدارة شؤون أموره، وسوريا أصبحت دولة منهارة. فلهذا السبب نقوم بهذه المبادرة. تفضل دكتور. أنتم اليوم رئيس المجلس السياسي السوري الحديث الولادة، يعني هذا المجلس حديث الولادة. ولادة جديدة. ولادة جديدة. طيب، هل نتمنى أن لا تكون ولادة عقيمة أو منغولية؟ أنت طبيب يعني بالطب هناك، هذا نتمنى أن يكون ولادة صحيحة. دكتور، ماذا ستضيفون للأطر المعارضة أو المعارضات السورية الكثيرة جدا؟ يعني في معارضات كثيرة، يعني المجلس الوطني، منصة موسكو، منصة القاهرة، ما بعرف، يعني معارضات كثيرة. يعني غالبية العظمى غالبية هذه المعارضات يخدمون أجندات الدول الإقليمية والدول الكبرى على حساب الدم والدمار السوري. أنتم ماذا ستضيفون الجديد؟ يعني أنتم كمان الآن هل تستطيعون، خلينا نكون واقعيين، سوريا الآن تحت الاحتلال التركي، الاحتلال الإيراني، الاحتلال الأمريكي، الاحتلال الروسي، يعني ساحة للصراع الدولي. يعني هل ستستطيعون أن تسموا أولا الأشياء بأسمائها، أنه فلان الاحتلال التركي يجب أن يزول من إدلب وعفرين وسريقاني وجريسبي؟ هل تصفون الاحتلال الروسي واحتلال الإدارة الذاتية للقرار الكردي السوري؟ يعني هناك احتلالات كثيرة. يعني أنتم ماذا ستضيفون؟ أسئلة كثيرة سأحاول الجواب عليها، وبإمكاننا نتكلم بالتفصيل. أولا، من حق أي إنسان سوري أن ينضم إلى تنظيم أو تشكيل تنظيم سياسي من أجل بناء المرحلة القادمة أو المشاركة في أي نشاط سياسي. فالقيام بعمل أي سياسي أو نشاط ليس من الخطأ، لكن الخطأ هو الاستمرار على الفشل والبقاء على الفشل وعدم الرجوع إلى الصواب. عندما يبدأ أي مشروع ممكن أن ينهار، ولكن إذا انهار هذا المشروع فعلى أي طرف يقوم بهذا المشروع مراجعة الأوراق ومراجعة إلى الشعب وسماع كلام الجمهور والوضع السياسي العالمي والإقليمي. النقطة الثانية، ما في دولة تجي يعني تدافع عن أي شعب إلا إذا كانت هناك مصالح مشتركة. والوضع في سوريا يختلف كليا، قانونيا، سياسيا. تدخل أي قوى، دولة أو فصيل من مكان خارج حدود هذه الدولة المعترف فيها يعتبر احتلال. تركيا دخلت قبرص من أجل الدفاع عن حقوق الأتراك القبارصة، حتى الآن يعتبر احتلال تركي لشمال قبرص. احتلال إسرائيل لجولان وسيناء احتلال. احتلال الروس إلى مناطق في أوكرانيا احتلال. دخول القوات الروسية إلى سوريا احتلال. دخول القوات الأمريكية إلى سوريا احتلال. دخول قوات التركية، وهذا بنفسه مع الأتراك حدثنا بالموضوع، هو احتلال. وخاصة المأساة
هي هناك قوات احتلال تدخل في بلد يستطيع الشعب العيش بشكل آمن وتأمين حاجات الشعب وعدم تطهير عرقي أو تهجير أو بإزاحة واغتصاب أملاكهم. مسألة عفرين هي خنجر في قلوبنا، لأن دخول الجيش التركي دخل في عدة مناطق في سوريا. مأساة العفرينية هي مأساة الوحيدة لا مثيل لها في سوريا. دخول القوات التركية في إدلب تختلف كليا عن دخولها في عفرين، وفي جرابلس تختلف كليا. المسألة الجيش التركي احتل هذه المناطق وفتح الباب أمام هذه الفصائل الغير منظمة الغير واعية، وعلى نتيجة العنصرية والحقد كأني كل الشعب الكردي والأهل عفرين هم من حزب العمال الكردستاني أو من البي دي أو من قوات معارضة للثورة السورية، وهذا أكبر خطأ وقعت فيه المعارضة السورية، وأيضا أكبر خطأ تواطؤ الدول الكبرى. ونحن نعلم جيدا بأن لولا الموافقة الأمريكية والروسية والتواطؤ الدولي، يعني تسليم منطقة أخرى، لم يستطع الجيش التركي الدخول إلى سوريا. وأيضا رأينا في تل أبيض وفي دكتور عفوا دكتور، لنكن واقعيين، يعني تركيا او الاردوغانيه، اردوغان بالذات يعني له عدة اهداف في الدخول يعني لسوريا ولتصدير طبعا ازمته الداخليه بالدرجه الاولى، ثم قالها لو كان هناك دولة كردية في المريخ سأحاربها، في أرجنتين وفي المريخ سأحاربها. يعني PKK شماعة أردوغان يعني وشماعة إيران وشماعة كل العالم، رغم أنه هي فعلا أكثر حلفاء لتركيا. يعني أصلا PKK صناعة الميت التركي بامتياز، وهي كذا معظم الباحثين. يعني فلماذا يعني PKK عم تخدم الأجندة الأردوغانية بامتياز؟ بالنسبة لتركيا، هي السياسة التركية منذ قيام الدولة التركية عام 1923 والميثاق ملي. تركيا في تربيتها التربية الوطنية التركية لا تعترف بهذه الحدود، وتقول بأن ميثاقي ملي من خط 36 من مدينة حلب الرقة إلى دير الزور سليمانية حتى موصل كلها بعد مؤتمر لوزان و100 سنة، وفي العام القادم طموحاتها إعادة هذه المناطق، ولكن صعب جدا. الدنيا يعني تغيرت، القوانين تغيرت، وتركيا بهذه السياسة لا تستطيع أن تتقدم وتزدهر. من المصلحة التركية والشعب التركي هو التوافق مع القضية الكردية وحل القضية الكردية حلا سلميا. النقطة الثانية، إن أي وجود كردي في سوريا بدون تغيير نظام في دمشق لا يمكن القيام بأي حل أو تأمين الأمن والسلم والتفاهم والحرية والديمقراطية. فمشكلة الإدارة الذاتية وحزب العمال الكردستاني في سوريا إذا اعتبر بأنه هذه المنطقة حديقة خلفية لأهداف حزب العمال الكردستاني، وهذا خطأ جدا. دكتور، أنت وحزبك كنتوا أعضاء في مجلس سوريا الديمقراطي وكنت من المساندين لهذه الإدارة، ما هذا الانقلاب؟ أنا ما زلت على موقفي بأن أي إنتاج ديمقراطي في أي دولة، إن كان في سوريا إن كان في العراق أو في إيران، سيؤثر على الوضع في تركيا. وبدون حل سلمي للقضية الكردية في تركيا وتوافق كردي تركي لا نستطيع حل القضية الكردية، وأيضا تركيا لا تستطيع حل مشاكلها الداخلية. منذ 100 عام وحتى الآن تركيا تحت اضطرابات وتحت انقلابات عسكرية.
أكبر مشكلة هي بأن انعدام القيادة الكردية التي قامت من أجل تحقيق حقوق الشعب الكردي، وهي تحارب لكنها فاقدة للدبلوماسية، فاقدة للسياسة على المستوى العالمي. فهذا أكبر خطر وأكبر فشل من الناحية الدبلوماسية، من الناحية السياسية، ومن الناحية العسكرية. إذا كنا دكتور بس عفوا دكتور، بس تركيا عم تدعم الإدارة الذاتية من تحت، معروفة يعني. كذا مرة صالح مسلم أعلن أنه هو كان في عام 2011 التقى بمدير المخابرات، ثم بعدين تواصل على مستوى حتى وزراء، يعني صار من تحت الطاولة بس يعني. تركيا قدمت لهم الدعوة على أساس أن يتعاملوا مع تركيا، ولكن المشكلة تضمن بأن استلام هذه المناطق لم تكن عن طريق تحرير قوات كردية أو قوات سورية. هذه المناطق تم تسليمها إلى قوات حزب العمال الكردستاني أمانة إلى ما بعد فشل الثورة السورية وتسليمها مرة ثانية إلى النظام. الإدارة الذاتية هي يعني ممكن نشبهها بمجموعة في حلقة الضرب من الأطراف، حلقة المكالمة التي تأتي من ضربات من النظام، ضربات من تركيا، وعداوة مع إقليم كردستان، وخلافات مع الروس، وخلافات مع أمريكا. لهالسبب لا يمكن الإدارة الذاتية أن تكون إدارة مستقلة، ولا يمكن أن تكون هذه الإدارة لها يعني حياة استمرارية، وهي فضاء سياسي. في الفضاء السياسي في فترة معينة إلى أن يتم الاستقرار في سوريا سيتغير هذا الوضع. خلينا ننظر، هل هذه المناطق التي تسيطر عليها في شمال شرق سوريا، إذا تم تأسيس نظام ديمقراطي حر في سوريا، المدن الغالبية العربية هنا الرقة، دير الزور، حسكة، سيقبلون هذه الإدارة؟ لا. وغالبية الشعب الكردي تم عن طريق النزوح أو الهجرة أو الكذا، فلم تبقى منطقة كردية ذو غالبية كردية، كانت عفرين أكثر 90%. وحاليا إذا نظرنا إلى قامشلي ربما بقي 30% من الكرد في مدينة القامشلي والمدن نفس الشيء. فهذا أكبر خطر، وليس عملا لا من مصلحة الكرد في سوريا، ولا من مصلحة حزب العمال الكردستاني، ولا من مصلحة البيدي، ولكن دكتور عفوا ملاحظة دكتور، عفوا، هي من سياسة حزب العمال الكردستاني التي أنشئت لتحقيق المصالح التركية والنظام، يعني بضرب أي إنجاز كردي في أي مكان. هي إفراغ المنطقة. أوجلان قال في لقاء مع عبد الله أوجلان لا يوجد كرد في سوريا، فبده يفرغ مناطق إقليم كردستان الملحق بسوريا من سكانها. هذا ما يحدث تماما. أي نقطة. النقطة الثانية، عملية استلام وتسليم صار ما بين النظام وتركيا تريد إنهاء الوجود الكردي في سوريا، وأيضا حتى لا ينتقل العدوى لإقليم أو للإقليم الأكبر، الجزء الكردستاني الأكبر اللي عند في تركيا يعني. فتركيا لها مخاوفها، ولكن هذه الإدارة، منظومة العمال الكردستاني، منظومة خادمة أجندة يعني مثل حجر الشطرنج بيد تركيا، مؤسسة بيد من تركيا، والآن تحرك من قبل المحور الشيعي السياسي، النظام، إيران، والإدارة العراقية الشيعية، هيئة الإطار التنسيقي نموذجا. سياسة حزب العمال الكردستاني تعتمد كل شيء من أجل الزعيم، وكل شيء من أجل حزب العمال الكردستاني، والأطراف الأخرى يجب أن تكون يعني كبش الفداء من أجل هذه السياسة. ولكن إذا نظرنا 25-30 مليون كردي في تركيا، وحزب الشعوب الديمقراطي في تحت قبة البرلمان التركي، أليس من الحكمة أن تكون هناك قوى مدنية ديمقراطية كردية تدافع عن هذه المبادئ وتعطي أصواتها لهذا الحزب وتأخذ الأغلبية في البرلمان وتحقق النصر في البرلمان التركي بأسلوب القوانين الديمقراطية والحرية التي تسمح لها تركيا، ولو كانت غير يعني 100% مناسبة.
ونرى بأن حزب الشعوب الديمقراطي رفض الانضمام إلى بناء يعني حكومة مع أردوغان وتوجه إلى حزب القومية التركية المعقل. وحتى حزب الشعوب الديمقراطي لا يملك هذه الحرية بأن يتعامل هناك على مستوى السياسي الدبلوماسي، وإنما توجيهاته تأتي من القيادة الحاكمة لحزب العمال الكردستاني، ونفس السياسة هي في سوريا. وهذا السبب تدخل التركي في إقليم كردستان، أكثر من 30 قاعدة تركية في إقليم كردستان. إقليم كردستان لا يستطيع مجابهة الجيش التركي من أجل بقاء الحزب العمال الكردستاني في هذه المناطق، والكرد في إقليم كردستان لا يريدون مجابهة الكرد ضد الكرد من أجل هذه السياسة الخاطئة. فإذا كانت السياسة يعني عن طريق حرب العصابات والحرب غير مفيدة، أي حزب سياسي أو تنظيم آخر ينتظر الحلول السلمية. حرب العصابات مضت عليها 50 سنة وقرون راحت فشلت. الحروب الحالية هي السياسة الدبلوماسية، والحروب هي بين الدول صاحبة القرار والدول الكبرى التي تغير أو تعين أو ترسم الحدود وتقرر، كما نشاهد بين روسيا وأوكرانيا. لهذا السبب القضية الكردية رغم يعني كبر مشكلتها ومساحتها ووجودها في الشرق الأوسط، وكردستان جغرافيا كبيرة، الشعب الكردي ليس له مكان حاليا على مستوى السياسي والدبلوماسي العالمي لإيجاد أي حل. ولكن إذا قلنا نحن مواطنين سوريين ونعيش في سوريا، حتى إذا تحققت دولة مستقلة للكرد في شمال العراق أو في تركيا، هل يمكن لأي كردي سوري أن يتجه لهنيك؟ لا. إذا دخلت هنيك بدك فيزا، بدك جواز سفر، تروح لهنيك أنت سوري. إذا هنا حدود، هذه الحدود الدولية، وكل واحد منا لازم يدافع عن بيته. هل من المعقول يعني بيتنا هل كان خربان ما عندنا شيء بدنا نحرر تركيا، بدنا نحرر اقليم كردستان، بدنا نحرر ما بعرف وين؟ لا. اذا دكتور خطوه دكتور عفوا خطوه خلينا نرجع للمجلس السياسي السوري. اولا قبل ما ننتقل للحاله، يعني انا مخصص جزء خاص للوضع الكردي، خلينا بالحاله السوريه العامه. المجلس السياسي السوري ماذا يختلف عن هيئه الائتلاف، عن هيئه التنسيق الوطنيه باهدافها؟ هل انتم يعني الان رافضين رفضا قطعيا اي تعاون واي شكل من اشكال التعاون والحوار مع النظام الحالي، وثم مع المعارضات الموجوده مثل الائتلاف التي ما زالت تعتبر ولو شكليا كقوه كبرى في هيئه التفاوض السوريه؟ سياسه المجلس السياسي السوري هي واضحه وترتكز على إزاحة هذا النظام في دمشق وبناء نظام ديمقراطي حر. وكافة المعارضات الموجودة إذا كانت لديها نية أو رغبة وطنية من أجل تحقيق الاستقرار وبناء نظام ديمقراطي حر، عليها لو تشرح معنا ديمقراطي حر، يعني هي فيها شوي مبهمه. يعني كيف ديمقراطي حر؟ يعني في ديمقراطيه لها انواع. يعني هل ديمقراطيه مثلا انا واحد من الناس ككردي اريد فيدراليه، نظام الشكل دوله سوريه يجب ان تكون فيدراليه وديمقراطيه وعلمانيه وكذا، ولكن ما معنى الديمقراطي الحر؟ يعني هل الحريه هنا تتضمن لي ككردي الشكل الفيدرالي الذي اريده؟ سياسة المجلس السياسي السوري هي ترتكز في الدرجة الأولى على تغيير جذري، بناء نظام ديمقراطي حر، والأطياف السورية تجتمع بكافة أطيافها وأثنياتها وتقرر ماذا تريد. على الطرف الكردي، أنا كشخص كردي لكن أنا سوري أقوم بهذه المهمة،
لا أستطيع أن أمثل القضية الكردية إذا كنت أنا ممثلا للقضية السورية. فعلى الطرف الكردي بناء كتلة كردية وينضمون ويقولون هذه هي مطالبنا، والطائفة العلوية بناء قيادتهم نحن هذه هي مبادئ نريد هذه مطالبنا، والطائفة الدرزية والسنية هذه من الأولويات. ولكن نحن لا نستطيع إذا قمنا باسم المجلس السياسي السوري أن نتدخل في الشأن الكردي ونقول أنتم لازم تنظموا حالكم كذا، بتريدوا لا مركزية، بتريدوا فدرالية، بتريدوا إدارة. هنا المجلس الوطني الكردي يطالب، يعني جاء من مبادئه الأساسية تقول الفيدرالية هي الحد الأدنى للحقوق القومية في الكردية في سوريا القادمة. الفيدرالية هي الحد الأدنى لحقوقنا القومية. ليس عيبا وليس عارا، وحتى حقا، وحتى لأي طائفة قانونيا لها إذن يعني أنتم كمجلس سياسي أنتم تعترفوا بالفيدرالية، تكون سوريا دولة فيدرالية؟ نحن نعترف بالقرار الذي يتخذه الشعب السوري، وهذه القرارات لا تكون قرارات شخصية أو تنظيمية بعد تحرير سوريا تحت قبة البرلمان أو بالاستفتاء على مستوى سوريا. ماذا تريدون أن تسمى سوريا؟ جمهورية العربية السورية، جمهورية سورية، جمهورية سوريا الديمقراطية، أو كذا كذا. ماذا تريدون بإدارة الحكم؟ إدارة الحكم المركزي، شكل إدارة الحكم المركزي. ماذا تريدون باللامركزية؟ هذه اللامركزية، هل تريدون يا أيها الشعب، هل تريدون هذه اللامركزية مثل ما كانت المحافظات والإدارات المحلية، أو اللامركزية مثل إدارات محلية، أو اللامركزية مثل دول في ألمانيا وسويسرا ودول أخرى؟ إن من البداية اللامركزية حتى بتضمن كونفدرالية كمان، مش بس فيدرالية، كونفدرالية دكتور، يعني اللامركزية. لا يوجد أي تعارض إذا قبلنا التعاون قبل تحرير. دكتور بس في سؤال نقطة هنا، يعني إذا أخذنا تحت قبة البرلمان القادم، إذا أخذنا نسبة وتناسب الأكثرية حتكون عربية، ممكن ترفض حتى تغيير اسم الجمهورية العربية، ترفض الشكل الفيدرالي. أنا ككردي هنا لسنا بحاجة إلى توافق، يعني إذا ما كان في هناك توافق ديمقراطية سنخسر، يعني سنخسر حقوقنا. صح. لا أعتقد بأن المرحلة القادمة ستكون تحت سيطرة طيف معين أو اسمية معينة. إذا نظرنا إلى جمهورية السودان، العراق، الكويت، فالاسم العربي لا يعني بأن هي عربية قحة. نقول جامعة الدول العربية، فهذه بعض الدول لا عفوا اسمح لي دكتور، أنا واحد من الناس إذا بقي أنا ككردي، لو بقيت لوحدي، طبعا غالبية الشعب الكردي الغالبية العظمى المطلقة إذا بقي اسمها الجمهورية العربية سأكون من أشد أعدائها. إذا مجرد كان اسمها الجمهورية العربية السورية، أنا لست عربيا، أنا كردي، أنا سوري، أفتخر بسوريتي بكرديتي، ولكن أعتز وأناضل ومستعد أن أموت لأجل حقوقي القومية. يعني فكيف بدي أقبل الجمهورية العربية السورية؟ هذا مستبعد، مستحيل يقبل الشعب الكردي. ليس الموضوع بالاسم. إذا كان اسم الدولة الجمهورية العربية السورية، وهذه الجمهورية العربية السورية تكون مكتوبة على الهوية دكتور، بالهوية إذا مكتوب عربية سورية ما بقبلها لو شو ما كانت. يعني خلينا نوضح أفضل. طبعا أنا برأيي الشخصي إذا كان الاسم جمهورية سوريا الديمقراطية بيكون أفضل، وليس من الضروري أن نكتب جمهورية العربية العربية، جمهورية العربية الكردية، جمهورية العربية الدرزية، جمهورية العربية وبعد كمان العلوية. يجب، نحن بحاجة إلى حوار. وإذا قلنا بأن جمهورية سوريا الديمقراطية أو الجمهورية العربية لا يعني بأن الكرد ليس لهم حقوق. وإذا كانت تحت قبة البرلمان واسم البرلمان والدولة الجمهورية العربية السورية ومعترف بحقوق الشعب الكردي والإدارة كردية، ونحن دكتور صار 100 سنة منذ تأسيس سوريا، 100 سنة اسمها الجمهورية العربية السورية، خلي يسموا 10 سنوات اسمها يسووها الجمهورية الكردية السورية، فكمان العرب يقبلوه ولا ما بيقبلوه؟ أهلا وسهلا، نطرح الموضوع. ليش ما دام عم نشتغل مع بعضنا نحن كمان بنقول لأخوتنا
يا حبيبي يا روحي يسلم، صارت هالسنة اسمها الجمهورية العربية العربية، وخلينا نحن نقول كمان نحط الكلمة الكردية، الكلمة العلوية والآشورية والكلدانية لا خليه بالدور، ما دام بالدور يسووها مثلا 10 سنين، يسووها الجمهورية السورية الكردية، الجمهورية السورية الدرزية، الجمهورية السورية السريانية. المشكلة الاسم يعني قوانين دولية معترف فيها لا يمكن تغييرها كل 10 سنوات، فالتغيير بده يكون يا عن طريق القوة أو عن طريق التوافق أو عن طريق الانتخابات الحرة. النقطة الثانية، هناك تغييرات كبيرة في الشرق الأوسط. هلا نحن عم نحلم بسوريا الديمقراطية القادمة. هل من المعقول، يعني لازم نكون واقعيين، بهالبيئة السياسية المتضاربة، انعدام البيئة السياسية، انعدام التوافق السياسي، بناء نظام ديمقراطي حر صعب، لكن الأمل ما زال غير ميت، بإمكاننا نشتغل. دكتور توفيق، اسمح لي بيقول اللي بيجرب المجرب بيكون عقله مخرب. خلينا نكون واقعيين، يعني النموذج العراقي امامنا، رغم انه الفيدراليه موجوده دستوريا وشفنا قانون النفط والغاز كيف وقت صار استفتاء كيف صار عدوان عنصري على اقليم كردستان من قبل حكام بغداد. يعني خلينا نكون واقعيين هي يعني. فشو النوايا الحسنه في استاذ ابراهيم اليوسف كان هلق له تعليق يقول لن تحل القضيه الكرديه بعباره يا حبيبي وحسن النوايا، وفعلا هكذا. يعني انت حبيبي وانا حبيبك، هذا ما بتحل. هذا بدنا شيء مثبت، شيء يضمن حقوقنا دستوريا. حتى اذا نحن هلا قررنا نحن نريد دوله فدراليه كرديه كونفدراليه، هل يمكن تحقيقها بدون جهود وبدون توافق مع المكونات الأخرى؟ من المستحيل. إقليم كردستان لحد الآن لم يستطع الحصول على هذه الصفة القانونية الدستورية، مع أنه له يعني صفات قانونية بشكل دولة. في تركيا لا دستوريا وما بيمارس اصلا. اقليم كردستان شبه دوله عم بيعيش، يعني شبه دوله، مش نظام فيدرالي. دوله. اثناء الاستفتاء شفنا شو صار اثناء الاستفتاء، بعد الاستفتاء بس بقي صامتا، بقي البرزاني صامتا وشامخا، يعني عند الكرد، عند 60 مليون كردي يعني. صح، لكن بسوريا الوضع يختلف. يعني حتى قبل بداية الثورة السورية كل العالم ما كانوا بيعرفوا أنه في وجود كردي في سوريا. نحن الأكراد كنا يعني نعرف بأن الوضع الكردي في سوريا، وبعد الحزام العربي وتجريد الكرد من الهويات والعنصرية والكرد بعدم دخولهم إلى وظائف الدولة والمدارس، والمناطق الكردية كانت غالبيتها يعني تحت نظام شبه استعماري عنصري إلى أقصى أو صعب. يعني لو كان الشعب الكردي في سوريا تحت الحكم الفرنسي أو الروسي أو الأمريكي كان ربما يتقدم أكثر مما كان تحت نظام حزب البعث العنصري يقول أنه والله سوريا دولة عربية من المحيط إلى الخليج. لا شك إذا كانت يعني هذه الرغبات من المحيط إلى الخليج، الشعب الكردي أيضا له طموحات وهو يريد تحرير وتوحيد كردستان، لكن هناك وقائع على أرض الواقع. وهذه أنت كدكتور توفيق حمدوش كسياسي كردي مخضرم، هل تشك بطوباوية ذلك الشعار؟ أليس من حق الشعب الكردي كأي شعب عالمي آخر أن نكون ضمن دولة واحدة؟ الشعب الكردي كأي شعب يعني في عندنا بنعرف وطننا الكبير كردستان. يعني الشعب الكردي كأي شعب آخر في العالم له الحق في تقرير المصير وفي بناء الدولة الكردية وحتى الإمبراطورية الكردية، والشعب العربي أيضا له الحق بناء إمبراطورية العربية والفارسية. ولكن هناك وقائع على الأرض لا الشعب الكردي ولا دول الإقليم ولا الدول العالمية متفقة على تغيير هذه الحدود. إذا كان الواقع هيك، من الأفضل أن نعيش في شكل من الأشكال أمن واستقرار
إلى أن تأتي مرحلة أخرى الحدود تتغير. في تعليق جميل من الأخ محمد عثمان يقول: إذا كان الاسم سيشكل حواجز من الحقد والكره والظلم بين شركاء الوطن، أنا كعربي يعني موقف جميل، أنا كعربي سأسقط مسمى العربية وأضعه في قلبي وأرفع مسمى الجمهورية السورية، ولن أسمح ليكون المسمى السبب في تفتيت الوطن. هذا ما نفكر فيه بالمجلس السياسي السوري وبقيادة الدكتور توفيق حمدوش. يعني هذا الرفيق من رفاقك يقول: أنا سأستغني عن الاسم العربية. يعني من تيارك من المجلس السياسي السوري. في عنا ناس جيدين، نوجه له كل التحية. تحية. في عنا ناس طيبين، في عنا ناس جيدين، في عنا عرب قح قوميين ويعترفون بحقوق الشعب الكردي في كل مكان، ومنهم من قاتل في صفوف البشمركة وفي صفوف الكرد في تركيا وفي الإدارة الذاتية وفي شمال شرق سوريا. لذلك أقول دائما: الحوار الحوار الحوار، قبل أن نتنافس على الشعارات وعلى الأسماء. وأنا برأيي الشخصي إذا قارنا مقارنة الوضع الشعب الكردي في الشرق الأوسط بين القومية العربية والفارسية والتركية، أنا بتحليلي الشخصي أخذ الشعب الكردي مكانه إلى جانب مجموعة الدول العربية وجامعة الدول العربية سيكون أكبر نصرا لنا والاستقرار في الشرق الأوسط والتعاون على. لكن هي مثل ما بقولوا شعارات موسيقى للمستقبل. هنا علينا العمل بكل شفافية وبكل وضوح وشرح التعاون السلمي الأمني الوطني القومي الثقافي حتى نصل إلى التفاهم. نحن نجد بأن الدول الأوروبية حاربت سنوات، وقبل 500 سنة وبعد 500 سنة، والحرب العالمية الأولى والثانية، وهلا على أبواب الحرب العالمية الثالثة، ونحن الآن ما زلنا في ظل استعمار. حتى الآن الشعوب العربية أو التركية أو الفارسية حتى الآن لم تتغير أفكارها القديمة، إن كانت دينية، إن كانت عنصرية، إن كانت وطنية. فهذا طريق طويل. دكتور، التغيير المطلوب ليس بالاستغناء عن الحقوق المشروعة، عن الثوابت القومية والوطنية. نحن يجب أن يكون الفيدرالية فعلا الحد الأدنى لحقوقنا في سوريا القادمة، حقوقنا القومية الحد الأدنى. يجب أن يتضمن الدستور القادم بأننا شعب نعيش على أرضنا التاريخية. نحن موجودين قبل الدولة السورية، قبل وجود العرب، قبل ما يأتوا من شبه الجزيرة العربية ومن اليمن. نحن سكان أصليين، حتى لو هناك من السياسيين العرب قبل الكرد، وأكدها في برنامج حواراتنا كثير من السياسيين العرب بأنه 70% أصل سكان سوريا هم من الكرد، و20% من السريان، والعرب 10%، لأنهم الأصليين هم اللي 10% اللي اجوا وعربوا بقوة السلاح والسيف، عربوا المنطقة. خلينا نكون واقعيين. فلماذا نتنازل بالعواطف؟ لازم دستوريا أضمن حقي. ماذا سأكسب بالديمقراطية والفكر النير إذا لا يعطيني حقوقي؟ هذا ليس تنازلا، وإنما هناك وقائع. الديموغرافيا تتغير، الشعوب تتكاثر وتنمو وتنقرض. كم من إمبراطورية، كم من قومية أتت وانهارت، وهذا أيضا الوضع في حالة الشعب الكردي. إسرائيل، الديانة اليهودية، العنصر اليهودي، كانوا يحكمون الشرق الأوسط وغالبية، والآن في إسرائيل دولة صغيرة بسيطة تغيرت. الإمبراطورية البيزنطية، الرومانية، والبونتوس ودول أخرى. نعم، كانت سوريا دولة لعدة إمبراطوريات، لكن سوريا تغيرت، لبنان تغيرت، العراق تغيرت. دكتور، عفرين كانت دولة كردية. عفرين فيها تاريخ آثار تؤكد وجود الكرد منذ 5000 سنة قبل الميلاد. صح.
لا يوجد أي واحد يناقض ويقول والله عفرين ليست كردية. صح، كردية، لا توجد حاليا دولة كردية، وإنما نحن ولكن نعيش. الآن يعني أبيد، يعني صار مش تغيير ديمغرافي، صار جينون السيد عنصري فيه. يعني الآن 1% ما في من الكرد في عفرين. يعني طبعا هي توجيه بتحالف القذر ما بين الدولة المحتلة والائتلاف السوري، وكذلك القوى المتهادنة مع تركيا. لهذا السبب نعمل بكل جهودنا على بناء جسم سياسي وطني سوري، تغيير جذري في سوريا. وإذا شاهدنا في الغوطة، حماة، حمص، دمشق، أكثر من نصف مليون إيراني حصلوا على الجنسية السورية، مواطنين سوريين، وكم مليون سوري هاجر بيوتهم. فهذه نتيجة الحروب وعدم التوافق وعدم إيجاد حل جذري لإعادة بناء هذه المناطق وعودة كل سوري إلى بيته ومنطقته. لا يعني بأن عفرين فقط منفصلة عن المناطق الأخرى في سوريا. لذلك جهودنا يجب أن تتركز من أجل بناء جسم سوري وقيادة وطنية تستطيع الحوار والتوافق بين الأطياف والإثنيات السورية، وإيجاد القناعة بين الدول صاحبة القرار من أجل إزالة هذا النظام وفتح الباب في مرحلة انتقالية. وهذه المرحلة الانتقالية يجب أن تكون بدون مشاركة النظام والبعث والجيش وعائلة الأسد. والإخوان المسلمين طبعا. فلهذا السبب علينا العمل. إذا بدأنا نحن الآن، يعني عمرنا ما صار 3 أشهر، لسه ما طلعنا على الإعلام، والعالم ما تعرفوا على مبادئنا والقوى التي تشاهد المظهر السوري وهي تنتظر ولادة قيادة وطنية سورية. يا هل ترى هل ستكون هذا من نصيبنا، أم سنكون أيضا إذا ما قمنا بسياسة واقعية، بسياسة عقلانية، وبتوافق والتواصل مع الدول صاحبة القرار والدول الجوار والقوى الوطنية في سوريا والمتصارعة أيضا. لا نستطيع أن نتبنى سياسة طرف معين ضد الطرف الثاني أو طرفين الثالث والرابع ما عدا النظام. إزالة هذا النظام سيفتح مرحلة جديدة في سوريا، وهذه المرحلة الجديدة ستكون أيضا مرحلة صعبة. ليس معنات هناك والله تغيير النظام صار كل شيء ورد وطيب وحلو ويلا أخوة أنا، لا. لذلك نحن بحاجة إلى قيادة وطنية حكيمة وقوة قادرة على ضبط الأمن والاستقرار وتأمين الأمن والسلم وبناء الدولة الديمقراطية ومؤسساتها وتعديلاتها وتغييراتها بالدعم الدولي، وإلا من تلقاء نفس الشعب السوري المتصارع غير ممكن. تفضل دكتور توفيق. إن شاء الله ولادة مباركة، نأمل أن تكون مباركة، ولكن نعرف أن النتائج، المقدمات الناجحة تؤدي إلى نتائج ناجحة، الإيجابية تؤدي إلى نتائج إيجابية. بس في المفروض أن يكون برنامجكم شفاف. أنا ككردي إذا أريد أن أكون عضوا في إطاركم أو في حزبكم، أنت أمين عام حزب الوطني الحر، فإذا أريد كمواطن أن أكون معكم، فأنا يجب أن أجد ما في برنامجكم ونظامكم الداخلي ما يضمن حقوقي الإنسانية والقومية والوطنية معا. يعني في حقوق إنسانية، في قومية وطنية. لذلك نأمل، بس أكفي النقطة يعني دكتور، غالبية الأطر المعارضة، الكل تقريبا المعارضات التقيت معهم، وحينما نناقشهم بالحقوق القومية الكردية يقولون ممكن نعطيكم حق المواطنة وحق التكلم باللغة وحقوق ثقافية، وعندما نذكرون لهم الفيدرالية ينجن جنونهم ويرفضونه بشكل قاطع. فأنا ككردي لازم هناك شيء
يجذبني مثل المغناطيس. أنا أريد هذا الإطار. نحن نأمل فيكم. أنا أعرفك شخصيا، شخصية وطنية نفتخر بك دكتور، ولكن ليكن إطاركم إطار مثل مغناطيس ينجذب إليه كل أحرار سوريا من كل المكونات السورية عبر تأمين حقوقهم دستوريا، وحق دستوريا لا تنازل عن فيدرالية. فلماذا لا تسمون الأشياء؟ يعني الآن هناك الائتلاف يقولون لا مركزية أيضا، ماذا يختلف؟ لا مركزية كلمة بمطاط، يعني ممكن بتضايق وتتوسع الدكتور. تفضل. شكرا، سؤال وجيه. نحن الآن ما زلنا مرحلة ما قبل الولادة. مشروعنا ما زالت مسودة، وهذه المسودة عرضناها للمناقشة، ولم حتى الآن يعني دخلنا في المؤتمر. إذا دخلنا في المؤتمر التأسيسي ستكون هذه الأفكار من كافة الأطياف السورية والمناقشات، وعلينا إيجاد على الأقل من إمكانيات ما يمكن الاتفاق عليه ولا أشياء لا يمكن الاتفاق عليه وما هي. وحتى في العراق هذه المشكلة كانت أيضا، لولا يعني دخول دول التحالف في العراق وترسيم الدستور والقانون والمشاركة الفعلية من قبل دول التحالف، ما أعتقد أنه في العراق كان إقليم كردستان يحصل على هذا الإنجاز السياسي. وحتى الآن هذا الإنجاز السياسي لأسباب كثيرة، وهي تتعلق بالوجود الكردي في إيران، في تركيا، في سوريا، وهذه الدول تجد بأنها دول قومية أو عربية أو فارسية أو تركية، وتجد في الكرد بأنه خطر على وجودهم. بالعكس، إن حل القضية الكردية حلا سلميا، إن كانت كونفدرالية، إن كانت لا مركزية، وإن كانت دولة قومية حرة، يعني الاستقرار، يعني التعايش السلمي، يعني التقدم بالشرق الأوسط والتعامل مع الأخوة والشعوب الأخرى. ولكن ما زال الحل بعيدا، وأكبر سبب لانعدام الحل الكردي في الشرق الأوسط هي سياسة الدولة التركية. لذلك نحن علينا، وهي كانت وظيفة الكرد في تركيا على المستوى الدبلوماسي السياسي، أن يعملوا على هذا. العفو، الحل بيد الدولة التركية، يعني هي نقطة. حل القضية الكردية بالشرق الأوسط بشكل كبير تحت تأثير سياسة الدولة التركية. الدولة التركية بكل إمكانياتها في كافة دول العالم لها تأثير كبير على أي إنجاز كردي، حتى إن كانت قرية كردية أو خيمة كردية. ونحن نجد كيف ذلك وهم أعداء البشرية كلها؟ أردوغان مخرب العالم كله دكتور. كيف بده يكون حل بيدهم؟ يعني بكرهوا كل شيء اسمه كردي، بكرهوا كل شيء اسمه يوناني، حروب مع اليونان، مع كذا مع كذا. كيف بده يكون الحل بيناتهم؟ يعني نحن نستطيع. تركيا ليست الدولة الوحيدة في الشرق الأوسط، وليست. لا، أنت حكيت نقطة خطيرة دكتور، إنه الحل بإيدهم. الحل مو بإيدهم. يعني أولا الحل بإرادة الشعوب، يعني مهما حتى ليست بإيد أمريكا. أمريكا ممكن تؤثر تؤجل، الحل في إيد الشعوب. إرادة الشعوب ليست هي صح، مهمة جدا. إرادة الشعوب تحتاج إلى الدعم العالمي، والدعم العالمي هو بتوافق الدول ومصالح هذه الدول. الدول الكبرى منها الولايات المتحدة الأمريكية وروسيا لهم مصالح خاصة، وغير مستعدين من أجل مصالحهم الخاصة تأمين حق تقرير المصير للشعب الكردي إذا كانت هذه تتعارض مع مصالحهم الدولية. دكتور، تتذكر بعد الريفراندوم كل العالم حاربت إقليم كردستان، وتحديدا وما زالوا يحاربون البرزانية، ويحاربون أكثر شخص الرئيس مسعود برزاني، لأنهم عرفانين أنه
الشخص المناضل الحقيقي الذي يدافع عن حقوق القومية الكردية. فلذلك لحد الآن، ولكن بقي مسعود بارزاني وانتصر بأفكاره، والآن عاد الانفتاح الدولي إلى إقليم كردستان. يعني المسؤولين الكردستانيين والبرزانيين تحديدا أينما يذهبون يستقبلون كرؤساء وزعماء دول يعني. فلذلك إرادة الشعوب هي الأقوى. فبرزاني مسعود حينما لا يتنازل عن حقوقه، بريمر حكاها في كتابه، يقول شخصيتين في العراق، السيستاني أخاف منه، وأيضا كرديا البرزاني، فلا يتنازل أبدا عن حقوقه، فعن إرادة شعبه. فإذا تجاهلنا إرادة الشعب الكردي أو كل شعوب المنطقة تكون كارثة كبرى يعني. لا نتجاهل يعني إرادة الشعوب. حتى الملا مصطفى البرزاني قاوم وحارب وناضل إلى آخر إمكانياته ورمى. ونحن نرى بأن اتفاقية آذار مع العراق صدام حسين كانت الخلافة على كركوك، ونعرف جيدا بأن الزعيم مسعود البرزاني ناضل وهو في 16 من عمره، حمل السلاح وحارب كبشمركة، نعرف جيدا، وقام بالاستفتاء والسؤال الوجيه. مسعود البرزاني وجلال الطلباني من قاموا بتحرير العراق، لولا القياديين الكرديين جلال الطلباني مسعود البرزاني ما كان بإمكان دول التحالف تقوم بتحرير العراق. وب70,000 قوات بيشمركة في منطقة الخضراء أسسوا العاصمة وبناء الجيش العراقي. كل هذه الإنجازات دوليا لم تسمح لهم بالكونفدرالية، وحتى بعد الاستفتاء لم تقف دولة واحدة مع السيد مسعود البرزاني وأقليم كردستان لمصالحهم الشخصية. هذا لا يعني بأن الاستفتاء كان خطأ، هذا لا يعني بأن حق تقرير المصير هو شيء خطأ، ولكن أريد التركيز بأن قوة المصالح الدولية والشخصية لهذه الأطراف ومصالحهم القومية هي أقوى بكثير من حق تقرير نعم، بس قوة المصالح تخضع لقوة التمسك بحقوقنا كمان. نقطة هاي دكتور، في سؤال أحد الأخوة سألك، ما بعرف أتمنى من المخرج، عن المستوطنات في عفرين، عن العمشات والحمزات وجينوسايد العفريني. يعني عفرين حينما نذكرها نذكر ألم، مو نذكر ألما، يعني نشتعل من الألم، نحترق من الألم دكتور. يعني العمشات والحمزات والإرهاب والجينوسايد في عفرين. ما موقف، ما رؤيتكم لتحرير عفرين وسريكاني وجريسبي؟ يعني ما يحدث في عفرين يحدث مثلها في رأس العين وفي تل أبيض، سريكاني وجريسبي. كيف سيكون موقفي وأنا واحد من أهل عفرين؟ قطعت أشجارنا الزيتون ودمرت بيوتنا، وأنا أيضا بيتي بيت والدي وآلاتنا الزراعية، وأيضا 300,000 كردي من عفرين تم تهجيرهم. وهالفصائل التي دخلت هناك كأن عفرين هي يعني أصبحت منطقة. هل تعتبرونهم فصائل إرهابية؟ هل تعتبرون تركيا دولة احتلال؟ هل تعتبرون يعني ما يحدث جينوسايد بحق عفرين ومدننا الأخرى؟ التعبير الجينوسايد له يعني وصف خاص، يعني وقت بإبادة شعب بأكمله. أبيدوا الكرد من عفرين، أبيدوا الكرد من عفرين دكتور. ما في 5%، ما في 10%. لا في حاليا في عفرين 35% من الكرد في عفرين أولا. المسألة الرئيسية، منظمات حقوق الإنسان ما تذكر تقول بالكثير، يعني أعلى يعني الأكثر تفاؤلا قالوا 20%. أنا هذا الرقم أول مرة أسمع. إذا نحن أردنا يعني حل مشكلة عفرين أو حل المسألة السورية بشكلها الرئيسي والحل الجذري، هل يمكن الآن بإمكان أي طرف إن كان كردي أو عربي أو سني أو آخر تغيير أي شيء على أرض الواقع بدون يكون برنامج لحل جذري
لسوريا كدولة وتغيير النظام وإعادة كافة الفصائل وإعادة كافة دكتور، أنتم كالمجلس السياسي السوري تعتبرون المجلس السياسي السوري تعتبرون هذه الفصائل فصائل إرهابية؟ في يعني فصائل إرهابية، وفي فصائل كمان منهم يعني فصائل وطنية. لا يمكن مثل من وطنية دكتور؟ وطنية، اذكر لي مثالا. أليس من يقطع الشجر ويقتل الطفل والشيخ والعجوز كيف بده يكون وطني؟ لم أرى لحد الآن فصيل وطني بعفرين. الذين يقومون بهذه الأعمال إن كانوا من فصائل أو إن كانوا من الفصيل الوطني لا يحتل دكتور، الفصيل الوطني لا يحتل، الفصيل الوطني لا يدخل محتلا، لا يحتل دار أخيه. يعني أنا صح، أنا ابن كوباني، فكيف أنا لا يحق لي أن أجي أحتل بيتك في عفرين، رغم أنه أنا وياك إخوة وشركاء في كل أرض كردستان وسوريا. صح. المسألة تطورت بالاتفاق بين النظام والروس وتركيا وموافقة أمريكية بتغيير الوضع في الغوطة، في حماة، في حمص، وتم ترحيل هذه العوائل والفصائل إلى إدلب ومن هنا إلى عفرين. وعندما دخلت تركيا إلى عفرين والمقاومة اللي قامت بها قوات الحماية والبي دي والPKK 58 يوم سببت في خروج يعني 300 ألف مواطن من المنطقة نتيجة الحرب. وعندما هذه الفصائل أو اللاجئين أو المهجرين اللي دخلوا المناطق دخلوا البيوت اللي كانت فاضية، ولم يدخلوا البيوت. واحد ساكن في بيته لم يترك بيته، لم يدخلوا إليه وقال يلا أنت انقلع من هنا، بدك تروح وتهجير وكذا كذا. نحن لا نستطيع القيام بنفس الأسلوب وبنفس العنصرية وبنفس الأسلوب الإرهابي المقاومة من ضد هالمنطقة والمنطقة. لذلك نحن نقول علينا القيام بحل جذري في سوريا وإعادة كافة المتضررين، كافة السوريين إلى مناطقهم، إلى بلدانهم، إلى بيوتهم، وبناء دولة ديمقراطية على الأساس يعني كل إنسان يستطيع التعبير عن أمنياته، عن أهدافه، ماذا يريد من المستقبل وكيف يريد العيش مع الآخرين. نحن لا نستطيع عيش الكرد منفصلين عن المجتمع السوري، والمجتمع السوري هو نسيج متنوع والمجتمع العربي السوري لا يستطيع العيش بدوني أيضا. يعني كمان خلينا نكون واقعيين يعني دكتور، لا هو يستطيع. نحن الآن الخريطة الجغرافية، الحدود الجغرافية فرضت علينا جميعا بدون إرادتنا، بدون إرادة العربي، بدون الكردي، وفق سايكس بيكو بالتاريخ السوري يدرس أنه اتفاق استعماري. وحينما تتعلق نأتي إلى حقوق الكردية يتمسكون بأسنانهم وأظافرهم بخريطة سايكس بيكو. يعني لا، سوريا لم ولن تنعم بالأمن والاستقرار والسلام إذا لم ينال الكرد حقوقهم، والعكس صحيح، والعكس صحيح. يجب أن نجد أرضية مشتركة، بناء دولة سليمة، المقدمات الجيدة الناجحة تؤدي إلى نتائج جيدة. يجب أن تكون سوريا ديمقراطية تعددية فيدرالية علمانية. يعني خلينا نكون واقعيين ونسمي الأشياء بأسمائها، نسمي الفصائل إرهابية التي في أكثر من هيك يا رجل اللي عم بصير بعفرين وسرقاني في يعني، ونسمي تركيا بدولة احتلال. ما نكون مصفقين. كفانا دكتور، نحن كفانا أن نخدم أجندات الدول المدمرة لكل إنسان سوري. تمام. يعني إذا بدنا نقوم ببناء جسم سوري جديد ونبدأ من نقطة الصفر، محاربة الفصيل بأنه إرهابي، محاربة هذه الدولة دولة عنصرية غاشمة، كل الدول هي بالشرق الأوسط. وبنفس الوقت الفصائل الأخرى والعشائر العربية يقولون
الإدارة الذاتية إدارة كردية معناها ليست إدارة كردية. هي إدارة ليست إدارة كردية، هم يقولون عن نفسهم كردية، بالعكس هم سبب بلاء الكرد دكتور، خلينا نكون واقعيين تعرفون يعني سبب بلاء الكرد. أنا جاي لنقطة، هن كمان بيقولوا هدول إرهابيين انفصاليين عملاء إسرائيل كذا يعني. دكتور إذا قالوا إدارة ذاتية كردية فمعناته العرب كلهم دواعش. أنا كذا مرة سئلت أنه هل إدارة ذاتية كردية، قلت إذا كانت أنت دواعش عرب فأنت داعشي، فإذا هم دواعش فأنا معناته الإدارة الذاتية كردية. فلا نستطيع أن نطلق هنا ونجعل هنا ملاكا وهنا شيطانا. يعني الميزان لازم أن يكون قيادة جسم سرطاني في جسد الأمة الكردية، كما التنظيمات الإرهابية والأقلام، ما يسمى حتى بالمثقفين السياسيين المرتزقة بالجانب العربي اللي سلموا القرار السوري لتركيا وسلموا القرار السوري لقطر ولإمارات وغيرها الكثير من الدول. يعني القرار السوري تم استلامه من عدة أطراف لسبب انعدام القيادة الوطنية السورية وانعدام البيئة السياسية، وبالطرف الثاني النظام صح نظام ديكتاتوري، نظام عنصري يحكم في دمشق، لديه آليات وتعامل مع هذه الظاهرة ومع هذا الحراك السياسي والثورة السورية بكل ذكاء، وأعطى إمكانيات للمجموعات التي كانت مسجونة عنده في السجون السورية، ودرب التنظيمات الإرهابية من داعش ونصرة ومنظمات أخرى إلى أن وصلت الثورة السورية إلى هذه المرحلة الأليمة. وتم أكثر من معظم الضباط السوريين طردهم أو الإغناء عنهم في كافة المناطق، ولم يبقى لوجود الجيش السوري الحر من الضباط الذين انفصلوا من الجيش من مبادئ وطنية سورية بناء دولة مدنية. ولهذا السبب هذه الفصائل كانت تعمل وتشتغل بأجندات خارجية وانعدام القيادة الوطنية، وحتى إن كان الائتلاف والمجلس السوري وأي التنظيمات الأخرى ليست لها قواعد عسكرية على أرض الواقع وإنما الفصائل. فكيف يمكن تحرير بلد بدون قيادة وطنية عسكرية، قيادة وطنية سياسية، وتنظيم جيش سوري وطني يكون يرى بكافة الأطياف السورية والأثنيات بنظرة واحدة؟ فهذا كان أكبر خطأ، وهذا الخطأ يقع على الأعتاب الذين قاموا على أكتافهم الذين قاموا بهذه المبادرات باسم الشعب السوري اللي أخذوا مليارات وملايين. والشعب السوري 12 مليون هاجر سوري، أكثر من نصف مليون تم قتله وتهجيره، وحتى الآن الحالة السورية تعيش في حالة ظلم، ولا الطريق ما زال غير يعني مبين لوين بده يروح، كيف إلى أي درجة ستصل. فهي كمان يعني مسألة صعبة جدا من أجل إيجاد طريق من البناء، يعني على الأقل بين أقل التوافقات. فإذا قمنا حاليا مهاجمة هالطرف والطرف الثاني، وقفنا إلى طرف معين، معناتها ما بإمكاننا نبني يعني جبهة وطنية على الأقل في المرحلة الأولى إلى إزالة هذا النظام، وبعد إزالة هذا النظام يتحاوروا ماذا تريدون. تفضلوا يا أنتم. وفق توافق دكتور، وفق توافق، مش الديمقراطية التي ينشدوها ويتمنوها وأنه بحساب النسبة والتناسب يعني. ولا الديمقراطية التي ينشدونها هي ديمقراطية بعثية، يعني نابعة من أفكار بعثية. صح، التوافقات راح تكون، وأنا برأيي القضية الكردية والشعب الكردي الحر له وزن في سوريا القادمة، ولكن ليس من مصلحتنا الحالية أن نفرض شروط مستقبلية ونحن ما زلنا بعيدين عن النهر وعن المي، ولا أن نقبل شروط البعثيين الجدد أو العنصريين الشوفيين كذلك. غير مقبولة. هناك أصوات شاذة، هناك أصوات معادية، هناك أصوات عنصرية
لذلك نحن كشعب كردي نقول نحن نريد في سوريا نعيش مع الكرد، مع العرب، مع الإثنيات الأخرى، ونتبنى سياسة وطنية سورية من أجل الحل الجذري في سوريا. وأنا باعتقادي بدون انضمام الحركة الكردية، الشعب الكردي الحر المستقل، في المرحلة القادمة لن يكون هناك حلا سياسيا. وعلى هذا الأساس أنا لي الثقة الكاملة بأن الكرد في سوريا سيكون لهم مكانة جيدة ولهم وزن في السياسة على مستوى سوريا وعلى المستوى الإقليمي وبين الدول وفي العلاقات الخارجية. فهذا سيفتح مجالا جديدا للمعارضة السورية، بناء الجسم الجديد وبناء المعارضة الوطنية التي تقبل كافة الأطياف الإثنيات والمكونات في سوريا من أجل على الأقل بناء دولة مدنية حرة. نعم، أشكرك دكتور. فعلا الشيء موجود، ولكن يجب أن تكون وفق ضمانات دستورية رسمية. أشكرك دكتور، وصلنا لنهاية الحلقة. الكلمة الأخيرة، إذا كنت تتمنى أن أسألك سؤال ولم أسأله، أو توجه كلمة أخيرة للسوريين ككل. أنا بشكرك كثير. أتوجه إلى الشعب السوري بكافة أطيافه وأقول لهم: أخواتي، أخوتي، أنا دكتور توفيق حمدوش منذ 45 سنة خارج سوريا. ليس لي أي طموح في أي مكسب أو في أي منصب، فقط من حسي الوطني ومن تجربتي السياسية التي قدمتها أكثر من 40 سنة في خدمة القضية الكردية، أريد خدمتها من أجل القضية السورية، وأن نصل إلى النصر ونتحاور مع بعضنا وأن نبني سوريا الديمقراطية ولكم، ونقدم كل المناصب والمكاسب بعد الحل الجذري لمن يريد. وأشكركم جميعا. وعدم التفرقة العنصرية وعدم الاستعمال الأسلوب التهجمي والأسلوب العنصرية والهجوم من طرف على طرف آخر. علينا تقليل هذا أسلوب الكراهية والخطاب. هذا ما نشاهده، ما يتعرض له الكردي. أنت كذا مرة تعرضت، أنت شخصيا أعرفك، تعرضت لهذا الهجوم من قبل المعارضات العربية السورية، أنت كشخص دكتور توفيق حمدوش يعني. وحتى من خلال هذا البرنامج وقت أعلنت ذكرت اسمك، هناك من قال يعني تهجم عليك قبل أن يحضر اللقاء، وماذا سنقول يعني. فهناك الشوفينية عمت عيونهم وقلوبهم يعني. فنتمنى أن نعتبر من هذه الشوفينية بأن نبني وطن فزيفساء للجميع، كل زهورها تكون أينعت، أو كل زهورها مثمرة، ولكن وفق ضمانات ودستورية سليمة دكتور. والضمان الأساسي إيجابية. وأنا أعلم جيدا بأن في كافة الدول الأوروبية المتقدمة هناك أصوات شاذة عنصرية إلى آخر درجة، إن كان في ألمانيا وفي فرنسا والولايات المتحدة كذا. وإذا كانت هذه الأصوات موجودة في سوريا فهذا لا يعني الغالبية السورية. لذلك أنا لي كل الثقة خلال خطابنا ووجودنا وحديثنا مع الشعب السوري العقلانيين الذين يفهمون القضية السورية، وإن كانوا من القوميين العرب يعترفون بحقوق الكردية، ومن الكرد القوميين يعترفون بحقوق الشعوب الأخرى ويريدون العيش. آخر سؤال أو بالكردي يعني، سؤال صغير يعني عم بيأتيني عبر الواتساب، أنه بالمجلس السياسي تبعك هناك شيء اسمه الكرد كشعب يعيش على أرضه تاريخية. هذا موجود هذا بالبرنامج السياسي عندكم؟ هذه المسودة اللي نحن طرحناها للمناقشة لحد الآن لم يتم تعريف كافة النقاط، إن كان للشعب الكردي أو للطائفة العلوية أو الدرزية. نحن لم ندخل بهذه التفاصيل أملا منا من أجل المشاركة، وعند الدخول إلى المؤتمر الأول أن تكون هذه المناقشات من قبل ممثلي الكرد ومن قبل ممثلي العلويين ومن قبل ممثلي الدروز والشركس
والكلدان والآشوريين حتى لا نفرض عليهم ما هي رؤيتنا. نريد رؤية هذه المكونات من أجل العيش المشترك ومن أجل النجاح والتقدم إلى الأمام. أشكرك دكتور توفيق حمدوش على إعطائنا هذه الساعة من وقتك. نتمنى لكم النجاح لإطاركم السياسي، النجاح عبر أن يجد فيه أن يكون إطارا جامعا لكل السوريين يضمن حقوق الجميع دستوريا بكل وعاطفيا وروحيا وبكل. آنذاك سنكون فعلا أمام سوريا. إذا لم أجد كلمة الفيدرالية في أي دستور في أي إطار سياسي آخر، آنذاك سوريا ستكون معرضة حتما للتقسيم، وذاك ما لا نريده جميعا. لنكن أحرارا بفكرنا، بنضالنا الإنساني القومي الوطني. أنا كرامة الوطن جدا يجب أن نحافظ عليها، ولكن كرامتي الوطنية قبل كرامتي الوطنية السورية هناك كرامتي القومية الكردية التي أنا ولدت كرديا وسأموت كرديا فيها، ويجب أن يكون حتى أن أحافظ في حياتي وفي مماتي على قوميتي الكردية. لك جزيل الشكر دكتور. كل الشكر لكم مشاهدي طيب تي في ومشاهدينا الكرام. كل الشكر للأستاذ عبد الباقي حسيني رئيس الاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد على إخراج هذه الحلقة الجميلة. دمت بخير، وإن شاء الله في لقاءات أخرى دكتور توفيق باللغة الكردية. هناك من يقول لماذا لا أنتم اثنين كرد لماذا لا تحاولون كرديا؟ فإن شاء الله بالحلقات القادمة يكون لنا حوار كردي. مستعد. أهلا وسهلا. بشكرك. شكرا جزيلا. إلى حلقة أخرى. دمتم برعاية الله.